احنا شباب نحبوا نفلحوا وتشوفوا الخير اللي رانا نتجو ورانا نبيعوا فيها بابخس الاثمان، راهي رخيصة في السوق. في الوقت الحالي رانا نبيعوا فيها ب 10000، كما الايامات العيد بعناها قل من 10000. والمشكل الكبير نتاعنا سواء من ال fraise ولا من الخضرة كاملة، والمشكل الكبير نتاعنا السوق ما عندناش، غياب السوق الجملة. خدموا حنا نسكلوها السكله تاعنا هذه مع les moyens مع الجفاف كي نتمحنوا باش ربي يبارك سمد malgré retard خير كبير. هذا رانا نشوفوا كل عرض هنا يجيب الفراوله، والفراوله كلها نفس الشكل لكن تختلف في الذوق، وحنا حبينا نطوروا هذه الفراوله نديروها comme cadeau كلمسه خاصة.